السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة شيوات لذيذة مع سعيدة. اليوم غنقدمو لكم وصفة جد سهلة ولذيذة، هي محنشة مالحة. كنصايبوها عجين سهل في التحضير بلا ما نديرو ليها ورقة البسطيلة، كتجي مقرمشة ومورقة مزيان من الوسط وبحشوة لذيذة غتبهري بها عائلتك. بلا ما نطول عليكم نخليكم مع طريقة التحضير. نحتاجو بالنسبة للعجين 500 غرام ديال دقيق الفورس، نضيفو عليهم ملعقة صغيرة من الملح وملعقة صغيرة من السكر سنيدة، نضيفو عليهم قليل من الخل والقليل أيضا من الخميرة الكيميائية، تقريبا رأس ديال الملعقة. نزيدو 3 ملاعق كبار من زيت المائدة، نضيفو أيضا كأسين من الماء عبارة بكأس الأنبا، نحطو العجين ديالنا يتعجن لينا او عجنو بيديكم اللي بغيتو حتى تطلق ليكم وتحطوها على جنب بين ما نوجدو الحشوه. هنا بالنسبه للحشوه غنحتاجو ميرنا حيدت ليها السلسول وخديت منها الهبره ديالتها، كررتها بالمعلقه وحتفظت بالهبره هي اللي غنصايبو بها هاد المحنشه. نحتاجو ايضا ملعقه كبيره من القزبر والمعدنوس مخلطين مقطعين، ملعقه كبيره من الزيتون الاخضر مقطع، فصين من الثوم، قليل من الملح، قليل من الهريسه المعجونه. هنا بالنسبه للعطريه الابزار، الكمون، السكنجبير والتحميره، وملعقه كبيره من عطريه ديال البسطيله. كنحتاجو ايضا فلفله حلوه مقطعه طريفات صغار، بصله مقطعه ايضا طريفات صغار، جزره مبشوره وقرعه وحده مبشوره ايضا. في مقلاة كنديرو البصله والفلفله يتشحروا لينا، انا هنا درت زيت الزيتون، كنشحرهم مزيان تيبداو يتحمروا لينا، عاد باش نضيفو عليهم باقي المكونات. من بعد ما بداو كيتشحروا كنضيفو ليهم الجزر وديك القرعه اللي حكينا، كنخلطوهم مزيان تيدباروا. هما هنا بعد ما بداو كيطيحوا نضيفو عليهم الربيع والثومه، نزيدو ديك الهبره ديال الميرنا ايضا. هنا القياس ديال الهبره تقريبا 250 غرام، تقدروا ديروا كتر بطبيعه الحال، تقدروا ديروا قل على حسب اللي متواجد عندكم.
كنشحروهم مزيان. من بعد نضيفو عليهم ديك العطريه اللي خلينا. كنضيفو حتى الزيتون والعطريه، والاضافه اللي نسيت ما قلتلكمش هي الحامض المصير. كنقطعو تا هو طريفات صغار، ولا عندكم لاصوص الصوجا حتى تقدروا ديروا منها معلقه صغيره. كنخلطو مزيان ينسجموا ويتشربوا ديك العطريه. ها هي الحشوه وجدات. بعد ما تشربات ديك العطريه مزيان كنخليوها على جنب تدفى شويه، ونضيفو عليها فرماج حمر محكوك. من طبيعه الحال اللي مبغاش يديرو بلا ما يديرو، فهو كيزيد هذيك التعليقه ملي كنكونوا عمرنا بها ديك العجين اللي غنصايب. كنخلطوهم ونحطوهم تيبردوا، وندوزو دابا العجين. من العجين بعد ما ارتاح لينا دابا ندوزو طريقه التوريق. غنحتاجو قليل من الزبده، تقريبا 150 غرام ذوبتها وحطيتها في الزلافه، والقليل ايضا من الزيت اللي غنبداو نطلقو بها داك العجين ديالنا. غنطلقوه بحال المسمن، الطريقه المعتاده باش كنصايبو المسمن. غير كاينين بعض التغييرات بساط. كنقسمو العجين على 4. انا هنا احتاجيت نصف ديال العجين فقط، قدني في هاد الحشوه اللي صايبت. نتوما يمكن لكم تضاعفوا الحشوه الا بغيتو كميه اكثر. يمكن لكم ايضا تعمروا العجين بالقليل من الحشوه وديروا 2 محنشات كبار. بطبيعه الحال يمكن لكم ايضا ديروا 2 ديال الحشوات مختلفين. كنطلقوا العجينه ديالتنا بحال العجينه ديال المسمن حتى كتولي لنا على هذا الشكل. كنسرخوها مزيان بالزيت، ومن بعد نبداو نضيفو ليها ديك الزبده المذوبه. دابا نبداو نجمعو جوانب اللي قلنا بحال العجينه ديال المسمن تماما، غير هادي كنديرو وحده كبيره بزاف. واخا تقطع لكم معليش، حيت مازال غادي نطويوها. دابا بعد ما ربعتها غنحطها على جنب تنكمل كاع دوك الدوائر اللي عندي. من بعد ما كملتهم في التوراق دابا غندوزو نبداو نطلقو فيهم وحده بوحده باش نعمروهم بالحشوه. المربع الاول غنقسموه على 2 باش نخرجوا منه 2 ديال الشرائط. نطلقوه على شكل مستطيل كبير. من الافضل تبقاو تقرصوا نتوما كتجروا الجوانب باش يجيكم تقريبا على شكل مستطيل.
دابا من بعد ما طلقتها نبدا نعمرها بالحشوة، بطبيعة الحال خاصها تكون باردة. كنديروها على شكل شريط في الهامش ديال العجين. انا كيف قلت لكم ان هذه الحشوة قداتني 2 المربعات فقط. نتوما تقدروا تقللوا من الكميه ديال الحشوة اللي كندير اولا ديروا الفيرميسيل باش تضاعف لكم الكميه وتستافدوا من جميع المربعات اللي يبقاو لكم ديال العجين. كما يمكن لكم ايضا طيبوه في المقلاة على شكل مسمن العادي، ايضا اختيار كيبقى لكم. كنلفو داك الشريط من الاسفل للاعلى نبقاو ندورو تتغلف لينا ديك الحشوة بالعجين. دابا نقطعوها من الوسط بسكين. والنصف الثاني حتى هو غنعمروه بالحشوة بنفس الطريقة. نحطو الشريط الاول على العجين بما نعمرو النصف الاخر كما شفتوا. نعمرو بهاد الطريقة. من بعد ما كنعمروها كنبداو نضغطو على الحشوة بالاصابع ديالنا باش ما تشتتش لينا ملي نكونو كنطويو فيها. كنبداو نلفو بحال الاول، نبداو ندورو ديك العجينة اللي في الهامش فوق من الحشوة. دابا كنبداو نلفو فيها. كنستمرو حتى ندورو داك الشريط كامل نلبسو بديك العجينة والنصف الثاني من العجين. من بعد ما كملتها دابا غنهزو دوك 2 أشرطة باش نحطوهم فوق اللاطة اللي كنكونو يا اما دهناها بالزيت يا اما وضعنا فوق منها ورق الزبدة. كنشدو العجين بهاد الطريقة كنبداو ندوروه ديك الجهة اللي تنينا فيها اولا خلينا فيها الطاولة ديال العجين من الافضل ديروها في الاسفل. كندوروها بطرف الطرف من الشريط الاول درناه. دابا غنديرو حداه الشريط الثاني كناخدو الجوانب كنلفوهم مع بعضهم كنبقاو ندورو وحنا كنجرو شويه في العجينه باش ما تجيكمش غليظه بزاف. كنستمروا بحال هكا كنطلقوا العجينه الثانيه اولا المربع الثاني حتى هو كنديروا ليه نفس الطريقه حتى كنكملوا جميع الشرائط اللي درنا ونلفوهم. انا هنا شتلت اللاطه حيت الاخرى صغيره ما كداتنيش. كنلصقوا من الهامش مع الهامش الاخر نبقاو ندورو العجينه على هذا الشكل. كنستمروا حتى كنكملوا داك الشريط كامل
هنا بعد ما ساليت كناخدو الجانب الاخير كنلفوه تحت من العجينه باش ما يجيش خارج، كندهنوها بالبيض مخفوق مع قليل من الخل وقليل من الحليب بطبيعة الحال كيف ما متعودين نديرو. في هاد الاثناء كنكون سخنت الفرن. هنا غنزينوها بشويه ديال الزنجلان شويه ديال السمن ايضا، تقدروا ديروا البافو وتخليوها ايضا بلا ما ديروا لها والو من الفوق. كندخلوها للفرن طيب من التحت وعاد باش تحمر لينا من الفوق. نتلاقاو بعد ما تجهز لينا. هنا كيف شفتوا هي من بعد ما وجدات خليناها حتى تحمرات مزيان، خدات داك اللون المذهب كيف كتشوفوا كتجي مقرمشه. خليكم تشوفوا معنا ملي غنقطعوها كيفاش كتجي من الداخل، لان هذه هي النتيجه النهائيه ديال المحنشه بالحوت. كيف شفتوا معنا كتجي مقرمشه من الداخل. اكيد لا جربتوها غتنال الاعجاب ديالكم. وصلنا لنهايه الحلقه، الى وصفه جديده ان شاء الله، والسلام عليكم.